اخوان، والله بعد ما اقدر، يعني ما ادري ايش حاطين لي بالعلاقة بس. Hello، شلونكم؟ تشوفون هذني تعليقات؟ معناته اليوم عندنا تجربة، وهواية اجت غيرها تعليقات قالوا لي جرب Ghost Burger، بس الصراحة بس هذني اللي قدرت احصلها. اخواني، يعني عذروني، هواي تعليقات، فديتكم، فديت كل واحد علق. جاهزين؟ جاهزون يا ابطال؟ صحوا هاي هاي كابتن. الشاقة الشاقة، يلا خل نروح نشتري. وصلت، جريت ورقة المنيو وطلبت مثل ما قلتولي، وسعر الأكلة كان 11,000. اخوان، 11,000، لو مشتري 11 كيلو بتيتة كان ضليت اكل بيها سنة. الشاقة الشاقة شباب. بالنسبة على اللي بيها، مو فد شي غالي، اللحم اللي بيها كومة، اقدر اسوي منه كبة توكل عيال كامل لمدة شهرين. هاي شجانا نزل الدوسة ونص. طلبت وقعدت انتظرت مليار دقيقة، الطلب كان سفري، المطعم شوي زحمة، مو مال اقعد واصور بالمكان. بهاي الفترة شوي ظليت اتأمل بالديكور الى ان وصلني الطلب. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. محتاج فزعتكم بوقت نشر هذا الفيديو، انا مبلش بتجربة بيها مساعدة للناس المحتاجة، وما اقدر اكمل الفيديو بدونكم، لازم التقي بكم شخص يساعدني حتى نكمل هذا الفيديو. لذلك وقت ما راح اطلع لفلان مكان راح انشر story على المنصة الوردية مدري البنفسجية وادليكم بمكاني، للي يحب يطلع وياي بالمحتوى ونفيد العالم، تعرفون وين تشوفوني. يلا كملوا الفيديو. ما ادري ايش حاطين لي بالعلاقة، بس المهم جبناها وجت ويانا، جبناها. ننطلق نشوف لنا مكان نقعد بيه حتى نجرب الاكلة. هاي بي شعري؟ اخ، شنو هاي؟ لا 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 لا، مو هيش، لا. شوف لنا مكان نقعد نصور بيه. رجعت للبيت. Ya son las 7:40, negrita, mi jefa, levántate, morro, te vas a la escuela. A mí برجر شوية احسه يابس وبنفس الوقت مطبوع به طعم التغليف. اتمنى من جماعة المطعم يصححون هاي المشكلة، ممكن بغير فرع يعني يكون اطيب. راح ناخذ راي الشخصين الجمهور اللي هنا ونعطيكم رايهم. اول شيء عندنا حدودي، يلا حدودي. حدودي، شنو رايك؟ اللفة كلش طيبة، واللحم مستوي زايد، والصلصة طيبة. اللفة طيبة وما عليها أي ملاحظات. لولا تعدد الأذواق لبارة السلع. شنو يعني؟ يعني لو كل الناس تحب نفس الشيء كان ما حد يشتري الأشياء الباقية. فهذا رأيي الشخصي، وأقول أكو ممكن هواية ناس يعجبهم هذا النوع من الأكل، بس بالنسبة لي أنا ما عجبني. أبسط مثال، قدمت لكم اثنين أقوى المتذوقين الموجودين هنا. جاهزين؟ جاهزين. يلا قلهم like. Like. اتمنى يعني تتقبلون رايي ورايهم. هنا وصلنا لنهايه المقطع. من يصير علامه المتابعه؟ بس لحظه، منا لو منا؟ والله ما ادري. المهم هي منا لو منا، دوسوا على هاي علامه الزائد، تابعوني. كان ببالي اصور فيديوين بمقطع واحد، فيديوين بمقطع واحد. لا، الحمد لله ربع. لا لا.